فيديو جديد. هاد الفيديو نكملو فيه الدروس ديال بيتون. غنشوفو دابا كل شيء متعلق بالرياضيات والعمليات المنطقيه في رياضيات الماط لي كلاس دو الماط في بيتون. يعني غنشوفو دوك العمليات اللي واجدين في من غير داك الزائد وناقص والضرب. كاين دوك العمليات الاخرين تحتاجهم بعد شي تمارين ولا شي بروجي بحال غنشوفوهم الماكس المين الاس. نشوفو هادشي كيفاش كيتم. نبداو على بركة الله. نبداو اول عمليه، العمليه ديال الماكس. يعني كنعطيو الاعداد وهو كيقول لنا شكون اللي كبير فيه. مثلا غنديرو متغير بي غتكون فيه يعني هاد ماكس. يعني ماكس كتعطي لي واحد الفالور. اذا شنو هي داير واحد فونكسيون كتعطي لي واحد الفالور. غندير ماكس مثلا ديال هذا الرقم وهذا، ومن بعد غندير برينت هذاك بي. فهمتي؟ غنكتب هذاك بي باش شنو غتكون فيه ريزولطا ديال هاد لا فونكسيون. لا فونكسيون ماكس كتعرف ليا شكون اللي كبير. غندير راه شو بينات لي انه 44. شو 44 هو الكبر من 33. راه باين. غنزيدو شي رقم مثلا هنايا 55. يبان لينا انا 55. كتعطيها مجموعه الاعداد كترد لينا الماكس. العدد الكبير سالم. لا ما تبقى تصادع راسك ولا دير الا قال لكم شي تمرين بدون استعمال لا فونكسيون ما تستعملهاش ديك الساعه. استعمل الطرق اللي ما قال لك والو. استعمل لا فونكسيون باش تستغلق المين. العكس ديالها كتهز ليا الاصغر لو مينيموم. شتيت 33 هو اللي صغر من هاد الاعداد كامل. هو اصغر واحد. نزيدو شي عدد مثلا 4. انا هنا يقول لي راه 4 هو الصغر. هذه لا فونكسيون ماكسيموم ساهله معاه. كاينه لا فونكسيون مثلا ابس. هذه كتعطينا القيمه المطلقه ديال العدد. الا كان سالي كتعطيكم مثلا اش غندير ناقص 4.6 مثلا. شنو غيتافيش لي تصافيت لي القيمه المطلقه ديالو 4.6. مبقاتش هذيك السالبه لا. الا دينا موجب غادي يبقى موجب. فيتا ابس ابسولي شو بقات ديما هي كتعطيها للخارج الموجب. ساهله معك. كاين واحد اخر سميتها الباور. شنو الباور؟ هي الاس. 5 اس 2 3 اس 2 مثلا. شنو كتكتب باور كدير مثلا 3 اس 2. دابا هنا اليسار كدير داك العدد اللي بغيتي. انت باغي دير مثلا 4 اس 2. شنو غدير؟ حنا عندنا هنا 3 اس 2. شنو غدير 3 هي اللي في اليسار ودير شنو بغيتي ترفعها. بغيتي 4 اس 2 دير اس 2 على اليمين. 3 اس 2 شحال هي؟ 3 في 3 في 3 هي لا هي 3 في 3 هي شحال هي؟ تساوي شو حي عارفين 3 في 3 هي تساوي شحال جوج المرة. اذا درنا 3 اس 3 هي 3 في 3 في 3 في 3 هي 27. حيت 9 في 3 هي 27. باور راه كتعرفو نتوما. دابا ندوزو واحد لا فونكسيون ديال الماط. جايين من واحد لا كلاس ماط. هادو شويه خصك كاين من واحد لا كلاس سميتها ماط وفيها بتاعي لي فونكسيون ديالو. كاين خص قبل خص ديما تامبورطير امبورط ماط. فيك امبورطير وكت شنو فيها. غنشوفو ماط اس كيو ال تي. شنو هي هادي كتعطينا الجذر ديال الحاجه. ديك الجذر مربع بجذر مثلا جذر 4 هي شحال هو 2. غنديروها هنا 4. انت باغي دير جذر ربع ما تكتبش حتى جذر. غتكتب ماط اس كيو ار تي يعني جذر مربع ديال 4. حنا عارفين انه هو 2. شوف ماط هو 2. دير اي عدد مثلا 16 جذر مربع ديال 16 شحال هو؟ هو 4. شوف هو اوفيشال 4. هادي هي ماط اس كيو ار. ندوزو كاين وحدين اخرين ماط بوين فلور. شنو هي هاد ماط بوين فلور؟ دابا تعطي واحد العدد فيه فاصله فلور بحال شنو غترد ليه. ردات ليه 2. انا كتبت 2.3 ردات ليه 2. كتردي هي كتحيد ديك الفاصله كتعطيك غير الجهه اللي اونتي. كتعطينا الاونتي ولكن شنو الاونتي الجهه الاصغر يعني اصغر رقم. دابا 2.3 غتعطيك 2
ما تعطيكش 3 تعطيك 2. غتحيد داكشي ديال الفاصلة وتعطيك داك العدد اقرب اول عدد اونتي. وإلا درنا مثلا هنا نديرو مثلا 1.9 راه عطاتنا واحد. شتو عطاونا واحد. بغيتي 1.2 سحولي عطانا واحد. شتيه عطانا هو ديما يعطيك واحد الماط. كاين واحد اخر سميتها ماط السيال كدير نفس الدور. دابا غندير مثلا 2.8. هاد ماط بوان سي اش كدير ليه؟ عطاتنا 3. هي ديما كيعطيوها اونتي. هاد ماط فلور وماط سي كيعطيوها اونتي، ولكن فلور كتعطينا العدد الصغير اصغر رقم، فهمتيني؟ ولكن هادي كتعطيني ديما الاكبر. انا 2.4 شنو غتعطيني؟ غتعطيني 3. ديما هي غتحيد لك الفاصلة وغتعطيك العدد. ما عندك 2.4 غتعطيك 3. ما طفلو لا تعطيك 2. اقرب عدد يكون اونتي غتعطيه لك. السيال كتزيد بالقدام، فلو كترجع بالله. كاينه واحده اخرى مات هذيك مات بوان بي. عرفتو هذيك 3.14 غتحتاجوها نتوما في الا قالكم مثلا احسب محيط مساحه الدائره. نتوما ما غتكتبها مات بوان اي. ضروري خصك تكتبها، ما تجيش تكتب هاد العاده. ضروري تستعمل هاد لا فونكسيون مات بوان اي اللي كتعطي لينا هاد العاده. شوف ساهله معاه. مات بوان اي هي هذيك بي ديال الدائره. ديال ديك التابع. هو ما غير تابع اللي ما كيتسالاش. هذا الرقم باقي ما كيتسالاش. مات بوان. الله كتبني يكون عجبكم. والسؤال ديال الحلقه يمشي عندك الامتحان.